هكذا هو المشهد بأسواق مدينة وهران، ألوان وأشكال وحركية غير معهودة، فالكل هنا يتجهز للاحتفال برأس السنة الأمازيغية الجديدة. احنا كل عندنا كل عام كيما هكا في الناير نزينوا الطوابل تاعنا، نوجدوهم d'avance بكري باش الناس مين تجي ان شاء الله الاربعاء خميس ان شاء الله مرحبا بهم، يكون كل شيء واجد. راه كل شيء جديد الحمد لله، كاين اسعار معقولة ان شاء الله، كاين كاع الخير الله يبارك. عادات متوارثة لا تتخلى عنها العائلات الجزائرية وبالأخص عائلات وهران احتفاء بيناير، بين الأسواق والمطابخ تقاليد يحرص عليها الآباء والأمهات. أسقاس نكاس على كل الجزائريين، واليوم رانا في عواشير تاع الناير، كاين اللي يدير الشتا، كاين اللي يدير الرقاق، الدجاج واللحم بالطبع بالطاجين حلو باش العام ان شاء الله يجينا حلو. يناير عيد ضارب في عمق التاريخ الجزائري، يعبق بريح الأجداد ويبقي صلتهم بالأحفاد الذين يتمسكون بهذه العادة منذ 2974 عاما.